أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سابغ النعم لا إله إلا الله المالك الملك، يا دافع النقم لا إله إلا الله المالك الملك، يا بارئ النسم لا إله إلا الله المالك الملك، يا جامع الأمم لا إله إلا الله المالك الملك، يا شافي السقم لا إله إلا الله المالك الملك، يا أكرم الأكرمين لا إله إلا الله المالك الملك، يا ولي المؤمنين لا إله إلا الله المالك الملك، يا أمان الخائفين لا إله إلا الله المالك الملك، يا أبصر الناظرين لا إله إلا الله المالك الملك، يا أجود الأجودين لا إله إلا الله المالك الملك. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الحمد لله الذي عرفني نفسه، يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز، العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. يا سابغ النعم لا إله إلا الله المالك الملك، يا دافع النقم لا إله إلا الله المالك الملك، يا بارئ النسم لا إله إلا الله المالك الملك، يا جامع الأمم لا إله إلا الله المالك الملك، يا شافي السقم لا إله إلا الله المالك الملك، يا أكرم الأكرمين
لا إله إلا الله المالك الملك يا ولي المؤمنين. لا إله إلا الله المالك الملك يا أمان الخائفين. لا إله إلا الله المالك الملك يا أبصر الناظرين. لا إله إلا الله المالك الملك يا أجود الأجودين. لا إله إلا الله المالك الملك. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. يا سابغ النعم لا إله إلا الله المالك الملك يا دافع النقم. لا إله إلا الله المالك الملك يا بارئ النسم. لا إله إلا الله المالك الملك يا جامع الأمم. لا إله إلا الله المالك الملك يا شافي السقم. لا إله إلا الله المالك الملك يا أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله المالك الملك يا ولي المؤمنين. لا إله إلا الله المالك الملك يا أمان الخائفين. لا إله إلا الله المالك الملك يا أبصر الناظرين. لا إله إلا الله المالك الملك يا أجود الأجودين. لا إله إلا الله المالك الملك. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا.
الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم.